مشهد تبديل زيزو في ماتش مصر واوزبكستان في الجوله الثانيه من اولمبياد باريس. كلها عارفه قيمه زيزو كلعيب وانه لعيب كبير وهو حاسس بنفسه، ولكن المفروض ان انت بتلعب مع منتخب مصر الاولمبي وان انت اختاروك علشان انت لعيب عندك خبرات ولعيب كبير وهتعرف تسند الفرقه في مواقف كتير جدا. ما انت بقى تيجي تلعب الماتش الاول والماتش الثاني وما تبقاش على المستوى اللي احنا متوقعينه منك، يبقى كده اعتقد ان المشكله عندك انت مش عند المدرب. فده ما يدكش الحق انك وانت طالع تتكلم بالاسلوب دوت مع المساعد او مع المدرب او مع اي حد من الجهاز، لان المدرب في الاول والاخر لازم يشوف مصلحه المنتخب اللي بيدربه، وهو شايف المصلحه بتاعته انك تخرج. والموضوع هنا مش اهلي وزمالك على قد ما هو مستوى لاعب كبير زي بحجم زيزو مع المنتخب مش قد كده. لان هو لو هو كان بيأدي كويس او احنا شايفينه مثلا مش بيضيع فرص كتير، كنا احنا كاهلاويه هنطلع ونتكلم ونقول ان هو لا، زيزو كان لازم يستنى. وما اعتقدش كمان ان هو لو كان مستواه كويس مع المنتخب كان